السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير ومهنيين. فيديو جديد وخبر جديد، ومن قبل ما نبداو ما تنساوش الاشتراك في القناة ليصلكم كل ما هو جديد وحصري. اخت هشام كوك تخرج عن صمتها وتقول لكم انه سبب الطلاق انه خيانة زوجيه. شاهدوا الفيديو. DZ على بالي ال sujet هذا ما يتقفلش حتى تعرفوا الحقيقه، واليوم جيت نقولها لكم كيما نضل نقول لكم، toujours تدو من عندي الرسمي تاع رسمي، même في المحتوى تاع القناة تاعي toujours تدو رسمي. الحوايج هذوما ما فيهمش اللعب، الحوايج هادو ما فيهمش اللعب، ما فيهمش تمسخير وما فيهم ni ال buzz ni حتى حاجه. سبب الطلاق من عندي انا نقوله لكم هو الخيانة الزوجية من الطرف الثاني، بتصاور، ب les vidéos، ب les vocaux، كل حاجه، هكذا باش ما تزيدوش تتعاطفوا مع la personne اللي خربت دارها بيدها وكان ما خصها حتى شيء. والاسبوع المقبل راح يكون ان شاء الله الزواج من الزوجة الثانية ماشي من الزوجة الاولى. واذا انتم تقبلوا الخيانة الزوجية قولوا لي في التعليقات. على بالي بلي ما كاين حتى واحد يقدر يقبل الخيانة الزوجيه. ربي معاه هشام كوك، يعني عطالو ربي سبحانه واحد القوة، واحد الصبر، ربي يكون معاه. ونقول لكم مدونا رايكم في التعليقات ومع السلامه.